اللهم افتح لي فيه أبواب فضلك وأنزل علي فيه بركاتك ووفقني فيه لموجبات مرضاتك وأسقني فيه بحبوحات جنات فيه جناتك يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم افتح لي فيه أبواب فضلك وأنزل علي فيه بركاتك. اللهم افتح لي فيه أبواب فضلك وأنزل علي فيه بركاتك ووفقني فيه لموجبات مرضاتك وأسقني فيه بحبوحات جنات فيه جناتك يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم افتح لي فيه أبواب فضلك وأنزل علي فيه بركاتك. اللهم افتح لي فيه أبواب فضلك وأنزل علي فيه بركاتك ووفقني فيه لموجبات مرضاتك وأسقني فيه بحبوحات جنات فيه جناتك يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم افتح لي فيه أبواب فضلك وأنزل علي فيه بركاتك. اللهم افتح لي فيه أبواب فضلك وأنزل علي فيه بركاتك ووفقني فيه لموجبات مرضاتك وأسقني فيه بحبوحات جنات فيه جناتك يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم افتح لي فيه أبواب فضلك وأنزل علي فيه بركاتك. اللهم افتح لي فيه أبواب فضلك وأنزل علي فيه بركاتك ووفقني فيه لموجبات مرضاتك وأسقني فيه بحبوحات جنات فيه جناتك يا مجيب دعوة المضطرين.
اللهم افتح لي فيه أبواب فضلك وأنزل علي فيه بركات. اللهم افتح لي فيه أبواب فضلك وأنزل علي فيه بركاتك ووفقني فيه لموجبات مرضاتك وأسقني فيه بحبوحات جنات فيه جناتك يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم افتح لي فيه أبواب فضلك وأنزل علي فيه بركات. اللهم افتح لي فيه أبواب فضلك وأنزل علي فيه بركاتك ووفقني فيه لموجبات مرضاتك وأسقني فيه بحبوحات جنات فيه جناتك يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم افتح لي فيه أبواب فضلك وأنزل علي فيه بركات.